بيان. دونك قبل ما نعطيكم بعض الخاصيات على الشكل المثلثي غنعطيكم الشكل الأسي حيت عنده ارتباط بالشكل المثلثي. اوكي دونك يعني تسع الشكل الأسي أو الترميز الأسي. دونك الشكل الأسي لعدد عقدي غير منعدم بيان سور. اوكي بيان. دونك نشوفو التعريف شنو كنقصد بالشكل الأسي. اوكي دونك تعريف يكون باغ اكزومبل زد يكون زد من سي، حيث بيان سور زد كتكتب على هذا الشكل المثلثي اللي هو عنده المعيار ديالو اولا لو موديل ار الى ارغيمون اولا العمده ديالو هو تيتا. اوكي الشكل شوف معايا الشكل الأسي للعدد العقدي زد هو الشكل الذي يكتب على التالي ولا الكتابة الأسية. دونك نديرو الكتابة الأسية أحسن نفس القضية. دونك الكتابة الأسية للزد هي الكتابة التي تكتب على الشكل، هي الكتابة. دونك شوف معايا زد نكتبها بالاحمر مثلا باش يبان مزيان. زد كتكتب على الشكل شوف معايا ار أسية يعني دالة أسية يعني ليكسبونونسيال. اوكي او أس اي فوا تيتا. خايب. دونك هذه هي الشكل الأسي تو سامبلومون يعني الشكل الأسي كتكتب على هذا الشكل تو سامبلومون هو الشكل الأسي. بيان دونك علاش درنا بيان سور هذا الشكل؟ بوكو واش عندنا الحق؟ وي بوكو باسكو باغ اكزومبل هنايا كوس تيتا بليس اي سينوس تيتا دونك لكل تيتا من ار. اوكي دونك غنوط اف ديال تيتا مثلا كتساوي كوس تيتا بليس اي سينوس تيتا. دونك الهدف ديالنا هو خصنا نبينو انها كتساوي ليكسبونسيال اي تيتا. دونك باش تكون عندنا المتساويه خصنا نبينو جوج ديال الحوايج. خصنا نبينو ان اف ديال صفر كتساوي واحد و لكل اكس إكغيك من ار عندنا اف ديال اكس زائد إكغيك كتساوي اف دو اكس في اف دو إكغيك. لا بينا هاد جوج ديال الحوايج يعني راه ليكسبونسيون. بيان دونك بيان سور اف دو زيرو إيكال 1 وي باسكو اف ديال زيرو هي كوسينيس ديال زيرو زائد اي سينوس ديال زيرو. سينوس زيرو إيكال زيرو دونك كوس زيرو إيكال 1 دونك سي. بيان دونك دابا نشوفو هادي. دونك اف ديال اكس بليس إكغيك تو سامبلومون هي كوسينيس اكس بليس إكغيك بليس اي سينوس اكس بليس إكغيك. وينو بيان دونك الصيغ المثلثيه. دونك لاحظوا معايا مزيان بيان سور كنتمنى تكونوا عاقلين عليهم. دونك الكوسينيس ديال اكس في كوسينيس ديال إكغيك. شوف معايا الكوسينيس واحد داله عاصيه دونك راه ساقا صح وهي انانيه كتسبق راسها تو سامبلومون. دونك كوس اكس كوس إكغيك يعني هي الاولى عطيتيها زائد كدير لك ناقص. سينيس عاد من بعد كتقول سينيس يلاه خولي بلاصتك ستي سينيس إكغيك. اوكي سينيس لا سينيس كتقول لك مره انا مره الكوس ماشي مشكل ولا عطيتيها ليها كديرها. دونك يعني سينيس اكس في كوسينيس إكغيك عاد عطيتيها بليس كدير لك بليس في سينيس إكغيك في كوسينيس إكس. بيان دونك شنو كيتساوي؟ لاحظوا معايا مزيان. دونك بيان سور كوس اف دو اكس يعني هي كوس اكس بليس اي سين اكس. اوكي يعني لاحظ معايا كوس
x plus e sinus x cos x دونك من بغيت نديرها لكم مباشرة مي واقيلا خصني نبسط أكثر، اوكي بغيت نديرها مباشرة مي خصني نبسط. دونك لاحظوا معايا مزيان، كوسينيس في كوسينيس يعني كوسينيس اكس كوسينيس إيكغيك، ها هي عندنا عاوتاني هنا زائد اي كوسينيس، ها هو كوسينيس اكس اللي لا، دونك يعني كوسينيس اكس خصني نضربها في شي حاجة يعني في اي سينيس إيكغيك، ها هي متفقين بيان. يعني كوس اكس غضربها في هادي هي هادي، غضربها عاوتاني في هادي غتعطيك هي هادي معها هي ديالها بيان. دونك زيد هنا شنو بقى لي هنا اي سينيس اكس، دونك لاحظوا معايا اي سينيس اكس، دونك هنا لاحظوا معايا كاينه واحد الموازاه هي اي اس 2 زائد اي اس 2. دونك لاحظوا معايا لا ضربت هذا في هذا يعني اي سينيس اكس في اي سينيس ايكغيك يعني غتعطيني اي اس 2، ها هي سينيس اكس سينيس ايكغيك، ها هي بيان. دونك غنضرب دابا هذا في هذا يعني اي سينيس اكس في كوسينيس ايكغيك، اي سينيس اكس في كوسينيس ايكغيك صاي. دونك يعني صاي يعني بيان سور صا شنو كيساوي هو اف دو اكس في اف دو ايكغيك بيان. نتمنى تكون وضحات لكم، اوكي بيان. الوغ دونك صا يعني تو سامبلومون هي اف ديال اي ديال اكس في exponentielle y. Et bien sûr, ça هو l'exponentielle x plus y. Bien. صاي دونك هادشي بيان سور باش تعقلوا عليها. دونك دابا نعطيو واحد الخاصيات على بالنسبه للشكل المثلثي، رجعوا الى هذا الشكل المثلثي، خليو الشكل الاسي غنرجعوا ليه من بعد، اوكي بيان. دونك خاصيات ليكون باغ اكزومبل زد الشكل المثلثي ديالو هو ار تيتا و زد بريم باغ اكزومبل غناخدو هي باغ اكزومبل ار بريم تيتا بريم باغ اكزومبل، اوكي بيان. دونك فاش كنقول لكم لي باغ اكزومبل ان ينتمي الى ان، هذه اول خاصيه. دونك عندنا بيان سور زد اس ان تو سامبلومون هي ار تيتا اس ان. دونك تو سامبلومون هذه شنو غادي تساوي ليا؟ نحاولوا نمونطخي لكم بليكسبونسيال ديريكتومون في الخاصيه بلا ما نعاود ندير البرهنه عاوتاني مره اخرى. دونك نديرها مباشره. دونك يعني ليكس هنا ار يعني ليكسبونسيال هنا غدير ار بيان سور، هنا ار لاحظوا معايا ار زد كيساوي ار ليكسبونسيال اي تيتا، ار ليكسبونسيال اي تيتا الكل اس ان. دونك يعني كيساوي ار اس ان في ليكسبونسيال اي تيتا الكل اس ان يعني هي اي ان تيتا، اوكي. يعني تو سامبلومون لاحظوا معايا مزيان ان كوا المعيار او الموديل ديال زد اس ان، معيار زد اس ان هو ار اس ان او وشنو هو العمده ديالو او لارغيمون هو لهذا اللي مضروب في اي في ليكسبونسيل كتشوف اللي مضروب في اي يعني هو ان تيتا. لاحظ معايا تو سامبلومون الا درتي زد اس ان اشنو كيوقع؟ هاد ان كتولي في البويسونس ديال ار يعني ار بويسونس ان و ان كتضرب في تيتا ان تيتا ديال. هذه بالنسبه لاول خاصيه. ثاني خاصيه باغ اكزومبل فاش كنقول الجوده باغ اكزومبل، دونك ولا نديرو لا سوم باغ اكزومبل زد بليس زد بريم، حيت باسكو الجوده ما عندنا ما نديرو فيه، اوكي وي نديرو الجوده باسكو لا سوم هو اللي ما نديرو فيه والو، الجوده اللي غنديرو فيه هما لا سوم راه فاسيل، اوكي. دونك الجوده يعني تو سامبلومون هي ار تيتا في ار بريم تيتا بريم. دونك هذا راه غير قلت لكم اختصار، عوض ما كنبقى نكتب هذا الشيء كامل، كنكتب هذا الاختصار تو سامبلومون. هذا الشكل حتى هو مثلثي، وهذا الشكل المثلثي هذا هو الاصلي نورمالمون، اوكي بيان. دونك تو سامبلومون هذه شنو هي ار اكسبونسيال اي تيتا نو في ار بريم اكسبونسيال اي تيتا بريم. دونك ار بريم اكسبونسيال اي تيتا بريم، دونك سا تساوي ار فوا ار بريم
فوا ليكسبونسيال دونك اي تيتا في ليكسبونسيال اي تيتا بريم، يعني هي ليكسبونسيال اي تيتا بليس تيتا بريم. دونك تو سامبلومون هادشي شنو غيساوي؟ يعني لو موديل يعني المعيار هو ار فوا ار بريم والعمده هو تيتا بليس تيتا بريم. بيان دونك دابا باغ اكزومبل القسمه بيان سور يكون زد بريم يخالف صفر، دونك هذا ديفيرون زيرو. دونك زد سور زد بريم، دونك يعني هي ار تيتا مقسوم على ار بريم تيتا بريم، دونك ايكال. لاحظوا معايا مزيان، ار تيتا هي ار ليكسبونسيال اي تيتا، و ار بريم تيتا بريم يعني ار بريم ليكسبونسيال اي تيتا بريم، دونك ايكال ار سور ار بريم، و ليكسبونسيال اي تيتا مقسوم على ليكسبونسيال اي تيتا بريم، دونك تو سامبلومون راه هو ليكسبونسيال اي تيتا. بيان سور هاد الناقص اولا هاد ديال القسمه كترجع بيان سور كوا كترجع ناقص، يعني تيتا ناقص تيتا بريم، يعني تو سامبلومون شنو غادي يساوي؟ هي ار مقسومه على ار بريم، وهنا بيان سور غتكون عندي تيتا موان تيتا بريم. بيان دونك هادو اهم الخاصيات بيان سور في الشكل المتناتي. بيان